السلام عليكم المشاهدين المشاهدات المتتبعين المتتبعاتنا مخرجين مليحشي نتمنى ان شاء الله دايرين مليح دايرين بقيت نتاع التصبحان. مرحبا بكم فيديويا ان شاء الله. ديت فقط غتزامو خاص نتقيناتي الاشهارات. جان فيديو العربي فرنسي اسبانيول نشنها غرزو خاص تشرحها سريفيت. مرحبا بكم. بارطاجات فيديو قمص لايك فيديو باش هاد ديالي ينجح ان شاء الله. الاول اداه فغ عينت استوديو يوتيوب قاد ومن بعد دازو فيديو نغاي نغير نسيريغ عادو كشي الاشارات نقات كتيبه دحق ما يتجا ستيلويا كجنا نقات ما يتجا ستيلويا صباركان ومن بعد دحق ميقان ديس اكتيبادا ميزي عادو الاشارات يلا دقيق فيديو جديد عادو غشي الاشهار. اقات مغديوري داك جنا ومن بعد اسيغ دانيتين اكتبادو قام مغدورين الاشهاراتا قام وسند يسند قا عمان تباركنين سند مرو عمان شي خص ضروري بنادم سندي عما مرخ وندمية خصها قم خص نغانوه خص ضروري يثن العمار ومن بعد الدورة السانيتين خص جهتا زرمات. السيغا غواردار وجنا ميجا وزكزايا غاثول ميجا غاثول هقاث روح نشمي جاكم دموخي خدم غير التليفون قاث نتا اكتبار قاث مغديوري سيان غاس كروس تديروشي ديس اكتبادو يريد ديس اكتبادا يريد اكتبادا ماشي ديس اكتبادا يريد اكتبادا هي يسجل قد تسويثما نتمنى ان شاء الله. ومن بعد سيني انا داغا جوجل كروم السنتين تفغ عادي غراح جوجل كروم باش تلقى الاشارات اللي تنسجنا نيشان قد تسويت ما اضحى جوجل وين تمي كيتجاه الواناتا لحقاش جوجل بزاف ما يخيب خاطر قا اتوغدانيتين جيت تفوسيت هاد نقيلينا شي نقيلين درت عندنا نقيلين تباركانين طافي نفوتو القناة قد اسغاميا ينات خصيد عما ترفزاير ثانيتين قد عما مزير عما تقبر قيم عما مرد دور دخوا دور تشمرات خصات دور تززاو ثمين اثول يتيريد عمار ومن بعد الدورة أميات كامين لازوخ القناة أقام يتجا يوتيوب تشخمي غادفا قي القناة ما يتجا يوتيوب هذا يديرين القنوات بزاف هذا عزوق ما يتجا وفوتو القناتينو ما يتجا اسم القناة روخو كاع غتبين مزي ترين دايد القنوات الميدن غاي ممنوع هذا تنسيري يوتيوب التاري ما يتجا اسم القناة إنو هذوك اسم القناتينو ومن بعد اكم دبينا خصاي هذا فوق ما يتجا استوديو يوتيوب راجع قيم ساكيدي نانيتين نتمنى ان شاء الله وتبلوكي شي على حسب قد كغاكي التليفون واه نتمنى وتبلوكي شي بانطايا ومن بعد نصمغ فوتو ان شاء الله. هذا حق ما يتجن فيديوهات ما يجي فوتويا من القناة كجنا ويسدرا تاقي كسات ما يتجا فيديوهات التليفون ماشي بحال ورينادور مزيج ورينادور يتبين مليح. هذا حق فيديو عاد نسيت قات روخ عاد سيرشي الاشارات تاع مارشي فيديو انكاو ومن بعد اسويتما اقاي اضحى استيلويا ادوي الدولار جيت ندكساد قاع باش ديري فيديو هاكا يسيد
أريد الإشارات ني نقا هاكا مغديوري خمسة صنداق قيمة يخصك عما ملي صنداق كلشي إذا غشتن كي جيت نساون تني عما نيت اوتوماتيك وزماك ستفد روخانيش قيمة يجو مخنداغ خصيت عما غيقات نتخميض غاد هانديرايا تيزاوين كي جيت نديك ساعات أثول صافي جوشاب أتثل أتيد الإشارات عقد غادي الفوطو مزيان لحقاش عقد نشي غادي غطوي التليفون سمحنداي باش هذا يبين مليح هكذا نيتين وجوفيرو يطيح يتسد هقد مزيان يخسر سنغامية نسوقو من بعد أثنوي الطاف قاع نوث نيتين يخسر نشات ما يقان أقاد أمكانه قناة بوسر بوبليسيتاريا وني غنشات باش هادي تسجل الاشارات غندق ومن بعد غاسدورغ وفيرويا غتسكوا مية ملي خصنا ديك بزاف هادي الصاص بزاف الاشارات هادي الصاص هادي خصنا هادي الصاص غير 5 6 4 لحقاش في اليوتيوب يكسي يتختار هاقات تاوي خصنا غكوانيتين تسجل غيقا إنت الإشعار مخي عدا فيديو ضورة قد خزم الإشعارين مخي عدا فيديو ضورة خصم كل غسعدير كل غسعدير في رويا غتسلوسي غتاول الإشعار وغكوا هاد الشات غدانيتين بجنا باش هادي يتماكن هادي تبيغه من الطحر ضروري خصها اسنتك زاد طاف ملي غتجي التلفازة حسن غاس ويفي تاوي التلفازة تاوي ويفي تاوي يوتيوب كي التلفازة تبين هادي اسم القناة كي التلفازة تبين مليح دايرة مغامض فيديو مغار ماشي مكنو التليفون واخا بنادم يتخزع وتبين شي مليح التلفازة تبين مليح وملي غتجي القناة وصيفي يمشي هادي تافهمية غاكي فيديو هاديك سي التليفونين سكفوس هادي شعر التلفازة غادي اسم القناة اسم الفيديو ني ميخفيتوش هادي رمز داكس اسبانيول تنيغس تعرف تنيغس الفرنسيس تنيغس المزيغ هادي تخزع هادي تباع كي التلفازة هادي عدر كي التليفونينس قاد تسويثما نخص دقة سهرن جينا الإشارات ساهرن وخين إنكم حد واقع قصحان ولا أقصح نشكل نهامي جي خمس زقاو قاغس سمو استقنقا رعكزا أنيش روا دوثق غاقي التلفازة غامية غير قي التلفازة كسير التليفون كفوس كسير الماندو سبدير حبسغ التلفازة سبدير تسجل غي التليفون ماني يطاح التلفازة فيديو ندي ماجن امني تبع غي التليفون صافي نجح القضية هاكا الاشهار مخي عدا دورة وني خصن هذيك بزاف الاشارات ني خصن هذيك دروس ماشي دروس هذيك 6 7 8 ميقان دروس ني خصن هذيك اختار نهامي غايتوش هادي عدر القناة تيازم خصها دي عما فيديو ضام قران هادي عما زيد طاف الاشارات خصها داسن الاشاريين يجي نديك ساعة هادي دور كلشي يمين جمع الشاريدين قد تسوي نتمنى ان شاء الله تبارطاجي الفيديو يا عندكم بارتي فيديو
تقمن لايك ان شاء الله ديالي فيديو يا ربي. مكور غتسوى خصها 11 ريطة تحت هاق ثانيتين تا مزيان معشب يتوسع وتبينشي بزاف، خصها تحت سد ومن بعد تسلوسيد ماني تخسد تسجاند كجنة. قد تسوي ثما نتمنى ان شاء الله تنجح القضية. نشزرغ بزاف الفيديو ثم جند كورج مزيد يقار نشتوش غادي نير صدري فيت نشازوغ فيديو صدري فيت وتوفيغشي جانس الدارجة وخا بنادم يغريشي تانيتين سهل وخا هو يغري غادي يتبع غاد التلفازة غادي التلفازة غادي يتبع التلفازة ماني غادا يتادف فيديو ني مي غيسروسا ميس غيبدا السين بديد تبديد تكسد رماندو كفوس تحبس الفيديو ما روخص تعقرض شي تعرض التلفازة غاد كامل كي يوتيوب تعرض التلفازة غاد كامل فيديوهات كامل استعاود اتزاد باش تأكد رحاجت خصها تفرج ديج ندورد بنادم مرو يتعقل شي تفرج ديج ندورد كي فيديو مع ثاين درت مرات حتى مزاد في عقر ومن بعد روح نيت تبديد كي التليفونين حتى اذا مغات ني غدا عكاز كيف كيف. روخات جانيين اني عدرن الاشارات قانك اويد انهدر الاشارات نشنين نعاشين تخرس منايا يسهر تخزال اي حاجت اتث التلفازة كي يوتيوب اخصنا عزوب ازداك ستكسي برا ما توشي لي حد استقاد عذراي مكنا وشين الحاج ثمرة قصح هي تعذر مكنا الاشارات مكنا أطعماد الضريبة مكنا أتقصد موسيقى كي يوتيوب ثني فيديو مرة موسيقى ممنوع أتقصد ثني أتقذنيث شي نهار أدقا فيديو مختص موسيقى مرغاس شي الموسيقى ممنوع فيديو دعس فيديو غصدقا إن شاء الله خنش غير بدي الناس الإشارة نشو الإشارات نشخميو غايشير وقت دقا قليل نهارا غير بزاف على حساب باش يوضا نتزان فيديو مخ يقول ومن بعد أضحى أقا منير وخا كمرة أضحى أكونتينوار أقا أثول أزكزايانيتين نروخانيش غاي التليفون فوتو ويتواردا مزيان تنقى مخ لحقاش يتمغول هذا حق تخمي غير كونتينوار هذا حق غوار دار ميزينش التليفون غاي سبانيوت أو زكزايا غاي سبانيوت يتريد سبانيوت ما غاتجس العربي العربي صافي أقص جنخت ومن بعد ما رخص الدور توز شين ساخس ثاني ني غيروح نيت نشم سروسيغ فيديو سروسيغ الإشارات غادا يدف هذا الفيديو هذا سجنا ديالي كينات يوتيوب صافي أتصنغ بلا زعما غاسس غينات الإشارات سروسيغ الإشارات باش مرا يفرج خص حد أتفادي يفرج الإشارات ني صافي معنايا غسوي ثما نتمنى ان شاء الله هذا نغتبعم تبارطاجا فيديو يا ان شاء الله يا ربي باذن الله سخوفوسنكم رخا صافي اقيا تفغ فيديو اتحبسغ ان شاء الله. السلام عليكم ان شاء الله الفيديو ديكوان نغني.